كل طيب لي معه قدر ومقام، كان قربي منه من وقت قديم، بيننا تقدير وافي واحترام قبل يصبح بيننا ود حميم. سمعت الرجال تمشي في الانام، تسبقه سبق الهبوب امطار غيم، لا لقيت الكفو فاوله السنام، الكريم يزيد من زود الكريم، ان ذكرته في صلوات القيام يذكرك ما بين زمزم والحطيم. والردي حذرات بدل هالكلام، صك بابه لا يوردك الجحيم، غيبة المسلم على المسلم حرام، والله القهار الرحمن الرحيم. صون عرضك لا تلوم ولا تلام، وان عرفت الحق فاضرب في الصميم، كل قبر فيه للباحث عظام، والخصيم الند يلقى له خصيم، من زمه ويقول في خشمه اعرام، ينفرك خشمه من عيال الحريم. منزلك برض الوخم يوم من بعام، لو نزحت بعيد يبقى بك خميم، الجبال الفض فيها والرخام، والحياية في الجفور ام الهشيم، خوة الجيد مثل شل الحسام، للرخازينة وللشدة نديم، وخوة الهافي مثل ريش النعام، تكسر حتى نسانيس النسيم. كم رفيق لا يضيم ولا يضام، رفقته ما غير يا الله يا كريم، من رجابه للمهمات الجسام، مثل من يرجي حفيد من عقيم. والليالي للرجال دروس خام، يعرف اللطام فيها واللطيم، والسفر سجت قدم قبله وشام، تفرق المعدوم فيه من العديم. لو يطيح الحج لطاح الحرام، عادوا الحجاج من دون القصيم، الغناه تعز وراث المسام، لا غدا بيتها مناص المستضيم، والمكارم بالوفق للحظ قام، ما احتكرها مالك الملك العظيم، حطها بين البشر صيدة غمام، قانصن يشبع وقناصن يهيم. لا تشوف الناس وانظر للأمام، وادفع الخطوة على النهج القويم، ما انت مرضي كل من صلى وصام، لو ملكت اسلوب لقمان الحكيم.